السلام عليكم. هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نكونساكريوها ولي فيديو جايين غادي نكونساكريوهم غير لي زيكزامان. دونك عندي ان بروبليم ديال ليكواسيون دو شرودينغر ديال اون بارتيكول سوميز ا ان بوتونسييل ولا مارج دو بوتونسييل. دونك هاد الكا غادي نديرو لا مارج دو بوتونسييل. بيان ايفيدون لي ريلاسيون دو كور غادي ندير لهم ان رابيل، ولكن في نفس الوقت خاصني ضروري نتريتي هادشي افيك ديتاي. بيان، دونك اول حاجه نقراو لي دوني. ديجا راه هاد لو كونترول غادي تلقاو اللين ديال لا ديسكريبسيون لي كونترول اللي غادي نخدم معاكم، وتقدروا تلقاو حتى لا كوريكسيون اكريت صافي باش اوكاو تتبعوا معايا في لا كوريكسيون. سينو يفو ميو تتبعوا في لا فيديو وميم طون تكتبوا. دونك لو بروبليم est comme suit. Dans un modèle unidimensionnel de direction OX, on considère une particule de masse M soumise à la marge de potentiel V de x égale moins V0 pour les x négatifs ou V de x égale à 0 pour les x positifs. Donc il vaut mieux هنايا نقلبها باش تجيكم القضية سهلة. Donc pour les x négatifs ناخدو V0 كتساوي 0، وبوغ لي زيكس بوزيتيف ناخدوها هي موان V0، بمعنى لا مارج دو بوتونسييل تكون لتحت ما تكونش الفوق باش ما نكونش كنهضر على اون باريير ياك. بيان، دونك اون كونسيدير لو كا او l'énergie est positive. Écrire puis résoudre l'équation de Schrödinger dans les régions x négatives et x positives. Bien, donc je donne uniquement les rappels de cours. عقلوا مزيان على أن أول حاجة نرسمو لو بوتونسييل. Représentation de V de x. Alors, V de x, nous allons le représenter comme étant x, l'axe de V de x. هذا هو 0. Le potentiel qui fait il est nul pour les x négatifs. وشحال كيساوي moins V0 pour les x positifs. Bien, وعندي la continuité هنا. Donc à chaque valeur de V de x عندي moins V0. Bien, عندي هنا deux régions, une région des x négatifs ou une région des x positifs. قالوا لنا ناخذ لو كا ديال l'énergie positive، يعني la particule l'énergie ديالها غادي هنا. هذه هي l'énergie، يعني كبر من 0، يعني كبر من البوتونسييل. واخا كلاسيكمون حاولوا تخيلوا بحال شي انسان جاي تيجري وعنده شي حافه هنايا ياك. الا بغيناه ما يطيحش في الحافه كي خاص تكون الانرجي ديالو؟ خاصو تمشي تيجري بحال هاك، تيجي ويطير ينقز ياك. وراه هادشي اللي كدير لا بارتيكول ملي كتكون الانرجي ديالها كبر من الزيرو كدير ان سو على البوتونسييل. ولكن لو سو ماشي كلاسيك، سو كوانتيك، بمعنى هاد لا بارتيكول سي اون سوبربوزيسيون ديال بزاف ديال لي زوند، سي ان باكي دوند. دونك دوك بزاف ديال لي زوند واحد لا بورسيون، واحد شويه منهم ينقز، واحد شويه منهم يقدر يتنادم مع الحال ويرجع. بمعنى فهادي راه بحال كتعتبر راسها هي عندها باغيير هنايا، فهمت؟ اون فوا كتوصل لهاد الحافه واحد لا بارتي كدير اون ريفليكسيون، واحد لا بارتي كدير اون ترانسميسيون. بيان، دونك هذا هو لو كونسيبت فيزيك بصفه عامه. بيان، دونك ندوزو في لا سوليسيون. عندي ليكواسيون شرودينغر à l'état stationnaire. Donc, à l'état stationnaire, عندي l'équation de Schrödinger كتكتب comme étant عقلوا عليها في seconde de x plus 2m sur h bar carré e moins v de x phi de x égale à 0. حطيت واحد لا فيديو على لا ريبريزونطاسيون r و p و l'équation de Schrödinger فيهم، سيروا ضربوا طليله باش تعرفوا هذه منين جات صافي. اما في هاد ليكزارسيس غادي نستعملوها اونيكمون، نستعملوا لا سوليسيون ديالها qui est égale à a exponentielle i kx plus b exponentielle moins i kx. Rappelez bien que هذه c'est l'onde incidente، يعني هذه هي مثلا بسي i، وهذه c'est l'onde réfléchie، هذه هي بسي r. l'onde transmise حنا نشوفوها هنايا مزيان. بيان، دونك نديرو لا سوليسيون ديالنا. دونك شنو عندنا dans la région dans la région 1. شنو عندي في لا ريجيون 1؟ عندي ليكواسيون شرودينغر مكتوبه على هذا الشكل في 1 seconde de x plus
2m sur h bar au carré e moins 0. Et là 0 il y a un potentiel qui s'appelle 0. Il a obtenu v de x 0, غادي نلقى 0 phi de x qui est égal à 0. Bien, la solution dirait la fonction d'onde, la fonction d'onde غادي تكون في هذا le cas غتكون phi 1 de x égale à a exponentielle i kx plus b exponentielle moins i kx avec شنو هي k هو le vecteur d'onde k في هذه الحالة نسميوه حنا k carré الأحسن هو هاد e moins 0 هي e donc هي 2 2m حيدو هاد la racine pas la peine حتى ندير k au carré sur h bar carré. Bien, donc هذه هي la fonction d'onde في la première région. ديجا لينونسي غادي تكون عندكم انا عارف لي زينونسي دونك غنديرها في الاولى وفي الثانيه دونك الاول نكتبوا ليكواسيون شرودينغر في الثاني نمشيو نلقاو اغوت. بيان دونك نمشيو لا دوزيام ريجيون. بوغ لا دوزيام ريجيون نكتبها هنا عاد نمسح السبوره. بوغ لا دوزيام ريجيون دونك دون لا ريجيون 2 اش غادي نلقى ليكواسيون شرودينغر كتكتب ولكن لا فونكسيون دوند كتبدل بلس 2m sur h bar au carré. هنا نردو البال عندي e moins v de x. v de x sur la deuxième région pardon, c'est moins v0 donc plus v0 phi 2 de x, on a la phi 1 phi 2 de x égale à 0. Bien, donc la solution chenaya ou la fonction d'onde chenaya est phi 2 de x égale à combien? Égale à c exponentielle i k prime x plus d exponentielle moins i k prime x. Bien, هنا نردو البال واحد القضية متفقين؟ دونك عطينا لي فونكسيون دوند اللي هما لي سوليسيون ديال ليكواسيون شرودينغر. بيان مزيان دونك ندوزو لا دوزيام كيستيون. لا دوزيام كيستيون غادي تطلب منا شويه ديال الحساب وغير شويه ديال التركيز. فيها واحد لاستوس مهمه اللي كتغلطكم بزاف لي زيكزامان. جو سوي سور اي سيرتان كو كتغلط بزاف لي زيكزامان. بيان دونك تبعوا معايا مزيان في هاد لا دوزيام كيستيون. لا دوزيام كيستيون قالوا لنا نديرو لي كونديسيون de raccord de mon en x égale à 0. بمعنى فين عندك ديك لا بارير فيرتوال ولا فونتوم عندك هنا في لو بوين x égale à 0. دونك غنديرو لي كونديسيون de raccordement en x égale à 0. لي كونديسيون de raccordement ساهلين. كنقولوا بلي لا فونكسيون كونتينيو و لا ديريفي بروميير ديالها كونتينيو في داك لو بوين. دونك غنقولوا في 1 de 0 كتساوي في 2 de 0 وفي بريم 1 de 0 كتساوي في بريم 2 de 0. على بروميير عندي واحد لو كومونتير على من على هادي. قلنا هادي هي لوند انسيدونت، هادي هي لوند ريفليشي. ردوا معايا البال، هادي هي لوند ترانسميز، هادي بسيت تي. ولكن هادي بمعنى هاد لا بارتيكول غادي تلقى غير هاد لوبستاكل ومني غادي تمشي واش غتلقى شي اوتر اوبستاكل؟ لا. دونك ما تقدرش تعاود دير اون ريفليكسيون. يعني لو تيرم ديال الريفليكسيون سا نا با دو سونس. ليكسبونونسيال ما كعمرو كيتانولا دونك لا كونستانت دي كتانولا. دونك كنحيدو هادي. متفقين؟ اوترومون دي لا فونكسيون دوند غتولي سي اكسبونونسيال اي كا بريم اكس. متفقين؟ في هاد الحاله هادي هي كا بريم، هادي هي كا بريم او كاري بيان سور. مزيان. يلا نجيو دابا لي كونديسيون دو راكوردمون. هنا شنو عندي؟ في 1 دو 0. فين هي في 1 بعدا؟ لا فونكسيون دوند ديالي هي هادي. إلا عوضت إكس بزيرو تعطيني إكسبونسيال زيرو هي واحد، يعني تعطيني أ بلوس عاود نعوض بزيرو تعطيني بي. عاود نجي لهنا ونعوض إكس بزيرو شحال تعطيني سي. لا بخومييغ إيكواسيون. لا دوزيام إيكواسيون غادي نديريفي. لا ديريفيت هادي تعطيني إي كا وهادي تعطيني موان إي كا. دونك هنا يكون أ وهنا تكون موان أ. دونك إي كا
ونعمل A موان B إيكال إي كابريم عاوتاني شنو أخويا A سي باردون سي مشى بالي مع لا باغيير البوي و لا باغيير بيان. دونك عندي هاد لي دو زيكواسيون لا بروميير و لا دوزيام. الوغ باش نفرش ونمشي نلقى الكويفيسيون ار و الكويفيسيون تي خاصني ندير في البال ديالي واحد الحاجه. شنو هي لا ريفليكسيون؟ هو داك الشيء هي لوند ريفليشي ولا لا نورم ديال لوند ريفليشي على لا نورم ديال لوند انسيدونت، يعني هي ديك بسي دو ار اللي قلنا قبيله او كاري حيت بروبابيليتي مقسومه على بسي دو اي او كاري، يعني هادي او كاري مقسومه على هادي او كاري. ليكسبونونسيال بيان ايفيدون كيمشي، يعني هي لا نورم ديال بي او كاري على لا نورم ديال ا او كاري، حيت لي كوفيسيون قلنا يقدروا يكونوا كومبلكس. نرجعوا لو كور بسي دو تي ترانسميز مقسومه على بسي دو اي او كاري. بيان دونك ردوا معايا البال، هادي ما هي الا لا نورم ديال بي او كاري مقسومه على لا نورم ديال ا او كاري، وفي هاد لو كا هادي هي لا نورم ديال سي او كاري مقسومه على لا نورم ديال ا او كاري. بيان دونك خاصني نجبد العلاقه ما بين ا و بي وما بين ا و سي. مزيان يلا اجيو لهنايا ردوا معايا البال. هاد اي نقدر نستغنى عليها، وهاد كا اللي كاينه هنا نقدر نجيبها مقسومه هنايا. دونك غادي ندير هي كا بريم كو ديفيز كا، ونقدر نحيد لي بارونتيز با لا بان باش نخليهم. علاش؟ باش يبانوا لكم شنو هما لي تيرم نقدر اديسيوني ولا ندير لا سوستراكسيون باش يمشيو. الا درت هنايا ا بلس بي كتساوي سي، وهنا عندي ا موان بي كتساوي هاد الكوفيسيون، الا جمعتهم يعني الا درت 1 بلس 2 اش غادي تعطيني؟ غتعطيني 2 زا بي مشات، هاد سي ايكال سي بلس، راني نكتبها واخا باتمون راه غنكتبها سور كا سي صافي. وإلا وحدت المقام تعطيني كا بلس كا بريم سور كا، دونك كا بلس كا بريم سور كا فوا سي. بيان مزيان. نقدر نحيد هاد لو دو ونجيبو لتحت. بيان دونك هادي هي لا بروميير ريلاسيون. لا دوزيام ريلاسيون ندير 1 موان 2. الا درت 1 موان 2 غتمشي ا مع ا تبقى لي 2 بي. دونك دو ميم الا حسبتوها بنفس الطريقه غتلقاو بي كتساوي في هاد الحاله موان ماشي بلوس، ولكن غتلقاو موان. علاش؟ لانك دير هذا موان هذا، هذا موان هذا، يعني غتخرج لك بي كتساوي كا موان كا بريم سور 2 كا سي. مزيان. واحد القضيه ردوا ليها البال هنا، راه ما عندي حتى شي هدف انني نمشي نحسب بي بدلاله سي، لانها ما غادي تنفعني في حتى شي حاجه كاريمون في حتى شي حاجه. جو لو دي جو لو ريبيت. الوغ هنا انا غير درت لكم اكزومبل باش كنفرشوا منين نجيو للبوي بوتونسييل ومنين نجيو لا باغيير بوتونسييل. هنا اون مارش سهله، انا ديجا راه عندي واحد لا ريلاسيون ما بين ا وما بين سي اللي كنقلب عليها هاي، يعني من هنا نقدر نحسب الكوفيسيون ديال الترانسميسيون. مزيان. انا غير جي اكسبليك وصافي. دونك هادي نحيدوها با لا بين باش نعرفوا راسنا فين غاديين. انا شنو خاصني؟ خاصني الايكواسيون يكونوا فيها غير ا و سي، وخاصني الايكواسيون يكونوا فيها غير ا و بي. ليكواسيون اللي فيها غير ا و سي هي هادي. دونك ديجا نقدر نقول بلي ا كتساوي كا بلس كا بريم سور 2 كا فوا سي، ها الاولى. بيان. الثانيه شنو غادي ندير؟ غادي نشد ليكسبرسيون ديال سي ونانجيكتيها هنا. سي شحال كتساوي ا بلس بي، الوغ نانجيكتي هنا ياك. دونك شنو غتولي؟ ديجا هادي نكمل هنايا عاد نرجعو لان نعوضو سي ب ا بلس بي هنا. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نجيب ا لهنا ونجيب هاد الكوفيسيون، دونك غادي نقلب. دونك بحالاش غادي ندير؟ غادي ندير سي سور ا كتساوي 2 كا كو ديفيز كا بلس كا بريم. الوغ امبليك اني الا درت لا نورم ديال سي او كاري سور لا نورم ديال ا او كاري شحال غادي تعطيني؟ هذه هي 4 كا او كاري مقسومه على كا بلس كا بريم او كاري. بيان. شنو هو هذا؟ هذا هو لو كوفيسيون دو ترانسميسيون ها الاول. بيان مزيان. ندوزو للثاني. الثاني اللي هو ار.
بالنسبه ل R لاحظوا مزيان شنو قلت غنقبض هذه الثانيه ونعوض سي ب A بلس B، يعني غندير A موان B كي تيغال K prime sur K فاكتور دو A بلس B. علاش؟ حيت سي كتساوي A بلس B. دونك نجيب لي كوفيسيون دو A هنا غادي تولي A موان K prime sur K A égal نجيب هذه لهنا غتولي B plus K prime sur K B. Bien, donc A moins هذه donc A facteur de K moins K prime sur K. توحيد المقام هادشي راه ساهل. بالنسبة للثانية شنو غادي ندير مع ماس؟ غادي ندير B facteur de K plus K prime sur K ونسد. Bien, شنو بغيت أنا؟ لا نورم ديال B sur لا نورم ديال A au carré، يعني B sur A. B sur A نمشي نجيب B لهنايا A لهنا بطبيعة الحال ياك، وهادي نجيبها مضروبة دونك غادي تعطيني B sur A كي تيغالا كومبيان. نجيب هادي مضروبة في هادشي دونك إلا جبت A لهنا هادي غنضرب غتعطيني K moins K prime sur K fois K sur K plus K prime. هادي شحال كتساوي؟ هي K moins K prime على K plus K prime. دونك إلا مشيت درت لا نورم أو كاري امبليك R اللي هي لا نورم ديال B au carré sur la norme ديال A au carré facilement غادي تعطيني K moins K prime au carré que divise K plus K prime au carré. Bien, donc هذا هو le pouvoir de réflexion ولا كنسميوه le coefficient de réflexion ولا la probabilité de réflexion. علاش كنهضروا على des normes au carré؟ Bien, دابا نردو البال. تيقول لك vérifier هنا ديجا في l'exercice قالوا لينا calculer la somme ياك. donc calculons R plus T. نتوما ديجا نشوفوا في الكور على ان une onde incidente ياك une onde réfléchie و une onde transmise، يعني هذه اللي جايه اللي غتوصل لهذا البوان هذا غتقسم على جوج، وحده غتمشي بحالها غتمتص، ولكن وحده في هذا البوان غترجع. دابا هادشي اللي جاي خاصو يكون كونسيرفي، يعني خاصو يكون كيساوي هادشي اللي رجع زائد داكشي اللي تمتص ياك. دو ميم يعني ار بلس تي خاصها تكون كتساوي فينالمون شحال؟ واحد. هذا غير موان دو فيريفيكاسيون، ولكن خاصنا نحسبو نلقاوه واحد. الوغ هنا فين هي فين غتبان لكم لاستوس اللي قلت لكم قبيله. ردوا معايا البال الله يجازيكم بخير، وهو ملي تبغيو تحسبوا ار و تي نعمركم تحسبوهم اون فونكسيون دو كا. الا مشيتو تحسبتوهم اون فونكسيون دو كا انا كنقول لك منها ما عمرها غتخرج لك واحد، مستحيل تخرج لك واحد. الوغ هنا خاصكم تعوضوا كا بليكسبرسيون ديالها و كا بريم بليكسبرسيون ديالها. هو لو بوت ديال هاد لا ديرنيير بارتي ان شاء الله.